أخي المواطن، أختي المواطنة، حب الوطني لا يكون بالصمت والموقف السلبي. حب الوطن يكون بالأفعال لا بالأقوال. وإن تشعل شمعة خير من أن تلعن الظلام. إن امتناعك عن التصويت أو المشاركة بالانتخابات لا يعني أنك تحب وطنك، بل على العكس تماما. إن تصويتك يدل على محبتك لوطنك وخوفك عليه وعلى مصالحه. عندما تصوت لانتخابات الدستور فهذا دليل على وعيك ومحبتك لوطنك، فأنت عندما تختار فأنك تختار الأنسب والأصلح لك ولأولادك.